عميروش سركلاتو فرنسا في بوسعاده ب l'aviation، ب des milliers de soldats، كافح حتى مات. ينجم يسلم روحه، وكان يسلم روحه كون مازالو حي الان. كاين بزاف القادة تاع الثورة سلموا روحتهم، ولكن كي تكون انت امير عبد القادر، امير المؤمنين. كانش هو امير المؤمنين، كان سلطان. سلطان، سلطان، heureusement. alors السلطان c'est encore pire. تسلم روحك لبيجو شوية قبيحه. تقصد المعاهدة مع بيجو؟ ايه، دار معاهدة مع بيجو، باع له l'Algérie، باعها له sur le traité de la Tafna. قال له le nord on vous le laisse، مدوا لي برك les hauts plateaux، ماسكارا، ميديا. حتى الجزائر نظن، حتى الجزائر فيها، في القليعه، فيها المديه، فيها الجزائر، فيها معسكر، فيها الغرب. donc il a laissé la France. بلاد هذه ماشي ديالك باش تسني عليها واش تمد ولا واش ما تمدش. الفرق اللي كاين بين كريم بالقاسم والامير عبد القادر، الامير عبد القادر signa la Tafna، يمد l'Algérie la France. كريم بالقاسم signa في Évian، نحى l'Algérie la France، رجعها لنا. ولكن تبدلت موازين القوى، هناك ظروف متغيره. mais ما تسنيش، ما تسنيش، ما تمدش البلاد. انهزمت، d'accord. ما تمدش البلاد، ماشي ديالك. شوف، من 1960 62 كنا ندو الاستقلال 1960، كل ماشي ال problème تاع الصحراء والناس اللي كانوا يتفاوضوا ثم كما كريم بالقاسم ما حبوش يخليو شبر من الصحراء الجزائريه. هاوليك الامير عبد القادر. Les photos هذو كي تشوفهم لنا نحاولوا la Légion d'honneur، هاو l'original، عنده la Légion d'honneur. لماذا فرنسا تمد له la Légion؟ مدت la Légion d'honneur لبن مهيدي. هذا هو الاكتشاف اللي تحدث عليه فيما يخص لا لا، كان اكثر من هذا. شوف، انا الشيء اللي تعجبت به، بيزمارك في 1871 لما المانيا كانت في حرب مع فرنسا، خمم بيزمارك باش يطلب من الامير عبد القادر باش يجي يعاونوا في الجزائر باش يحاربوا فرنسا. كتب له برية بيزمارك، قال له ماذا بك تجي انت تعاوننا. هو الرد تاع الامير عبد القادر: Louange à Dieu, Excellence, celui à qui vous avez adressé l'offre de marcher contre la très glorieuse et très généreuse France et de vous prêter le concours sa loyale épée devrait par mépris et déclin s'abstenir de vous répondre. Que nos chevaux arabes perdent leur crinière avant qu'Abdelkader Ben Mahiddin accepte de manquer à la reconnaissance qu'il a pour le très puissant empereur Napoléon III, que Dieu le protège. Ça veut dire نصره الله. Que votre arrogante et injuste nation soit ensevelie dans la poussière et que les armes de l'armée française soient rougies du sang prussien, que leur orgueil soit puni. Tel est le vœu du serviteur de Dieu. واش تكذب؟ يعني لو نترجموا بالعربيه، انه بيسمارك ارسل رسالة الى الامير عبد القادر يطلب فيها مساعدتهم في مواجهة فرنسا، ورفض الامير. و ماشي برك رفض، قال فرنسا. نعم، يعني هاجموا وقال لا يمكن حتى طلب مني هذا الطلب، وانه انا في خدمة الامبراطور نابليون الثالث، وانه فرنسا دولة كبيرة في ودولة 1000 سنه. في 1000 سنه. الشيخ المقراني في 1871 طلب من الامير اما يجي يدخل الجزائر ولا يبعث له وليده باش يقاوم لهنا. جاوبوا الامير عبد القادر: je dénonce cette insurrection. الجزائريين ناضوا، dénonce cette insurrection. الانتفاضه. الانتفاضه، contre la justice, contre la volonté de Dieu et la mienne. Ça va pas la tête, non? Nous prions le Tout-Puissant de punir les traîtres et de confondre les ennemis de la France. بشار بوعلام jamais قال الكلام هذا. ما ما ما, ما c'est pas normal. وفرنسا ما تنكرش صحابها، فرنسا كاع في الكتابات الامير عبد القادر l'ami de la France. allocations actuelles، فرنسا دارت les allocations الامير عبد القادر ليومنا هذا، ولاد ولاد ولادو. الى الان. الى الان. الى الابد. En 1912 سي خالد بن هاشمي، officier en Algérie، كان officier de l'armée française، ياخذ 9999 francs. خالد، الامير خالد، حفيد الامير عبد القادر. آه. نعم. ابو الرحمن 3550. حتى نسى emeritus امين fille عبد القادر، زينب fille عبد القادر، ام كلثوم fille عبد القادر، رقيه fille عبد القادر، زهره fille عبد القادر، خديجة veuve عبد القادر، مرته الله يرحمها، حفيظ سلمى fille ابراهيم، حسيني سعيد، كاع كانوا يخلصوا من عند فرنسا la pension ليومنا هذا. هذا المبلغ هذا نعم، شكرا. هذا il a été voté par l'Assemblée nationale française. Il a été voté par l'Assemblée. Là c'est 9900 francs. Bien sûr. francs. في ذاك الوقت. francs français. في ذاك الوقت. في ذاك الوقت. donc كانوا ياخذوا la pension من عند فرنسا ليومنا هذا. يتلقى الاموال دريس من الجزائري الفرنسية. خلينا من الدبلوماسي. كي تشوفوا انت تعرفوا؟ شخصيا لا، ولكن معروف. أنا نعرفه شخصية شخصياً. عامه، معروف. لا، نعرفه شخصيا. اقسم بالله ما عنده الريحة تاع algérien. ما تقدرش تنفي عليه ريحه الجزائر. لا لا، يعني ما نفيش جدود عليه. جدود الجزائريين. نقول لك الشيء اللي نفيناه. انا je connais l'histoire de l'Algérie. هو ما نفاش، ما نفيناش. على بالك باللي فيه جزائريين عايشين في فلسطين ليومنا هذا. جزائريين يتكلموا القبائليه ليومنا هذا، ما وصلوش باش يكونوا جزائريين. راهم طالبين باش يكونوا جزائريين والدولة الجزائرية ما قبلتهمش. الناس اللي نفاتهم فرنسا Nouvelle-Calédonie، راهم ولاد ولادهم يطالبوا باش يكونوا جزائريين، وراهم يتكلموا الجزائرية وتعلموا العربية وكلش، ما مدينا لهمش la nationalité algérienne. الدريس الجزائري كي تهضر معاه تقول ما c'est un Américain، c'est un Américain. في الحقيقه قعد 20 سنه، 20 سنة في les Nations Unies. والعائلة تاع الامير عبد القادر، نقول لك انا حاجه، اللي ما دخلش 62 l'Algérie انا حركه. لماذا حركي؟ لماذا؟ لانه عايش في سوريا مثلا، بقى في سوريا، لماذا حركي؟ لا لا. يعني هذا اتهام. او جده وجد جده. فضل يكون سوري ايضا، جزائري وسوري يعني. لا شيء لا، عادي ما جداً. نقولوش ما تكونش سوري، la preuve كانوا، ولكن الفرحة هذيك تاع l'indépendance والعائلة ديالك ضربت على l'Algérie، ما تدخلش moins سمانه، ما تدخلش moins سمانه. نزيد نقول لك على العائلة هذه، puisque راك حصرتني في العائلة مش هذه. حصرتك يعني معليش. كمثال لانه معليش. 1963 هذه نقولها لك، ربما وتحرج الجزائريين ومن حقهم وتحرجوا. 1963 جا l'arrière-petit-fils تاع الامير عبد القادر، والله ما نشفى على اسمه، جا مع واحد 20 اسرائيليين en 1963، دخلوا les Ouadhias، دخلوا les Ouadhias باش يخلقوا بلبلة في البلاد. ما راحش المعسكر، جا لمنطقه القبائل، وقفوهم الجيش، وقفوهم في ذاك الوقت. بن بلا puisque عرفوا باللي يكون الامير عبد القادر مع بومدين، خرجوهم، ils les ont expulsés. كيفاش الاسرائيليين يجوا لهنا يديروا بلبله، يبين فيهم واحد من العائلة تاع الامير عبد القادر، ما تديهمش الحبس وكلش؟ انا يظهر لي الخير اللي حب يرجعوا بومدين ولا بن بلا، على بالي شكون اللي خذا القرار، الاسرائيل. ان الشيء اللي ما تعرفوش، اسرائيل 1962 votait pour l'indépendance de l'Algérie. ممكن خمو باللي اسرائيل صوتت على الاستقلال الجزائر وتركيا صوتت ضد الاستقلال الجزائر. تركيا c'est le seul pays musulman qui a voté contre l'indépendance de l'Algérie. هذا السيد هذا لما رجع زوج مع اسرائيليه، donc ولادو اسرائيليين. دخل مع تساهال، كان عسكري في تساهال. من قبل ما يموت طلب باش ما يدفنوش كيما يدفنوا كاع المسلمين sur la Mecque، la direction de la Mecque. والقبر ديالو، il a vécu dans un kibboutz israélien. هاوليك الامير عبد القادر. كي داوه منا، داو l'Ambroise. هاوليك هو مرتو. ستظهر هذه الصورة في الشاشه، لا لا، نعم. ومرتو. تبوس في يد نابليون trois. نهار القوار حبوا ينوغيريو ال canal Suez، شكون اللي داو؟ داو مرت نابليون trois، un roi allemand prussien، و l'émir عبد القادر كان حاضر تماك. المقراني بعث له يقول له يا تحمي علينا، قال لهم vous êtes des mécréants. اذا انت حكمت عليه بانه خائن. في ذاك ما نقولش خاين. التاريخ حكم عليه. كان 15 سنة هو يحارب فرنسا، رجع يحارب على plutôt يحارب فرنسا، رجع يحارب مع فرنسا. هذا هو، هذا هو. ماشي انا اللي قلت له روح تقعد مع فرنسا.